السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بشرح ديال المادة ديال المانجمنت ديال السمستر 1 اللي ان شاء الله غادي نشرح لكم فيها واحد البارتي مهمة بزاف في الدرس، هي البارتي ديال الكلاسيفيكاسيون ديال لي زونتربريز. يعني ان شاء الله في هذا البارتي اللي غنشرح اليوم غادي تعرفوا شنو هما التقسيمات اللي كاينين بالنسبة لي زونتربريز، الانواع ديال لي زونتربريز اللي كاينين. حنا غنشدو بالنسبه للكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز او ماروك، يعني كنشدو غير داكشي اللي كاين في المغرب. بالنسبه لهاد البارتي ديال الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز هي واحد البارتي اللي هي مهمه بزاف، ماشي حيت كتحط لكم في لي زيكزام، هي لا بليبار ديال لي بروف راه كيركزوا في لي زيكزام على هاد البارتي هادي كلاسيفيكاسيون دي زونتربريز او اوسي. وهذا الشيء اللي غتقراوه دابا في الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز غادي ينفعكم في الحوايج اللي جايين من بعد ان شاء الله. دونك على بركه الله نبدا ليكسبليكاسيون ديال هاد البارتي هادي. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز كاين ثلاثه ديال التقسيمات كبيره. كاين كلاسيفيكاسيون جيريديك التقسيم القانوني، الكلاسيفيكاسيون ديال السيكتور على حسب القطاع، والكلاسيفيكاسيون سولون لي ديمونسيون على حسب لا طاي ولا ديال لونتربريز. دونك نبدا اول حاجه الكلاسيفيكاسيون جيريديك. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون جيريديك كنعنوا بها التقسيم القانوني للشركات والمقاولات، يعني بالنسبه لو روغار دي لوا، يعني على حسب النظره ديال القانون شنو هما التقسيمات ديال الشركات اللي كاينين. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون جيريديك ديما كنحاولوا نجاوب على هذا الكيستيون هذا، à qui appartient le capital de l'entreprise. يعني ديما ملي كنتكلم على الكلاسيفيكاسيون جيريديك راه كنتكلم على شكون كيملك الكابيتال. الا كان الكابيتال في الملكيه ديال السيكتور بريفي راه كنقولوا انتربريز بريفي، الا كان في الملكيه ديال السيكتور بيبليك كنقولوا انتربريز بيبليك. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز عندنا دو غران كاتيجوري دي زونتربريز. Deux grandes catégories des entreprises. عندنا les entreprises privées المقاولات الخاصة ولا الشركات الخاصة، وعندنا les entreprises du secteur public الشركات والمقاولات ديال القطاع العام. دونك هذا القطاع الخاص والقطاع العام. دونك بالنسبة les entreprises privées كتقسم على ثلاثة ديال الأنواع. كاين les entreprises individuelles الشركات الشخصية المقاولات الشخصية ديال شخص واحد، les entreprises sociétaires الشركات اللي هي في الملكيه ديال اكثر من شخص واحد، سوسيتير كيكونوا فيها شركاء. اوتر تيب دونتربريز واحد النوع اخر ديال لي زونتربريز، دونك اللي فيه سوسيتي كوبيراتيف لو سوسيتي ميتياليست. بالنسبه للانتربريز سوسيتير فيهم لي سوسيتي دي بيرسون غنشوفوا ان شاء الله، ولي سار لو سوسيتي دي كابيتال. بالنسبه لي زونتربريز سيكتور بيبليك فيها لونتربريز سيمي بيبليك et les entreprises publiques. دونك غنشرح لكم كل حاجه بالتفصيل، غير ركزوا معايا تفهموا ان شاء الله. دونك غنبداو اول حاجه بلي زونتربريز بريفي او المقاولات ديال القطاع الخاص، المقاولات الخاصه. قلنا ديما في الكلاسيفيكاسيون جيريديك ديال لونتربريز كنحاولوا نجاوبوا على الكيستيون à qui appartient le capital de l'entreprise. هنا le capital de l'entreprise pour les entreprises privées est détenu par des personnes privées، يعني هو في الملكيه ديال واحد الاشخاص خاصين، يعني با دو ليتا، ما كاينش الدوله، يعني الدوله ما عندها حتى شي ملكيه في هاد لونتربريز هذا. قلنا كيتقسموا على ثلاثه الانواع، قلنا لي زونتربريز انديفيديال، لي زونتربريز سوسيتير، و اوتر تيب دي زونتربريز. نبداو بالنوع الاول اللي هو لي زونتربريز انديفيديال. بالنسبه لي زونتربريز انديفيديال قلنا هما الشركات ولا المقاولات الشخصيه، يعني ديال شخص واحد ولا الفرديه ديال فرد واحد. دونك هنايا يعني ان راس المال لو كابيتال في الملكيه ديال واحد الشخص، وهذا الشخص هو واحد البيرسون ولا بريفي. دونك ان سول بروبريتير يعني مالك واحد الكابيتال فورنيسون الا فوا لو كابيتال، واحد الشخص هو اللي كيملك ولا كيقدم الكابيتال راس المال، لو طرافاي العمل، الى ديريكسيون الاداره، هو منه كل شيء. انتربريز انديفيديال يعني واحد الشخص هو اللي كيملك لونتربريز، عنده راس المال، عنده الخدمه كيديرها وحتى الاداره كيديرها. هذا بالنسبه لهاد لي زونتربريز انديفيديال اي تري ريبوندي او ماروك، يعني موجوده في المغرب بزاف، تقريبا حتى ديك 60% ديال لي زونتربريز في المغرب كيكونوا زونتربريز انديفيديال.
دونك بالنسبه لي زومبل ديالهم عندنا لي زونتربريز اغريكول، الشركات الفلاحيه، كتلقاو مثلا واحد الشخص عنده شركه فلاحيه ديالو هو بحدو. لي زونتربريز كوميرسيال، شركات تجاريه، اي ارتيزانال حرفيه. دابا نشوفوا لي زونتربريز سوسيتير، هذه هي اللي مهمه عندنا. لي زونتربريز سوسيتير يعني الشركات اللي كتكون ماشي انديفيديال، يعني سوسيتير كاين بليزيور بروبريتير. بالنسبه لي زونتربريز سوسيتير كنلقاو بليزيور بروبريتير، يعني ما كنلقاوش واحد الشخص واحد هو اللي كيملك راس المال، كنلقاو جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا اكسيتيرا، المهم بزاف ديال الاشخاص. Donc, se caractérisant par la séparation des apporteurs de travail et du capital، يعني كنفرقوا بين الناس اللي عندهم اللي في الملكيه ديالهم راس المال والناس اللي كيديروا الترافاي، يعني كاين واحد التفرقه بيناتهم، ماشي بحال انديفيديال قلنا داك الشخص اللي كيدير اللي عنده راس المال هو نفسه الشخص اللي كيدير لو ترافاي. Aussi, la direction assurée par les apporteurs du capital ou le mandataire، يعني ان الاداره ولا التسيير ديال هاد لونتربريز هذا يقدر يديروا واحد من الاشخاص اللي في الملكيه ديالهم راس المال، ولا يجيبوا واحد الشخص مانداتير، الشخص يعني يخلصوا اجير ويدير لهم الاداره ديال ولا التسيير ديال لونتربريز ديالهم. دونك هنا كاين ثلاثه انواع ديال 3 كاتيجوري دي سوسيتي بريفي، ثلاثه انواع ديال الشركات الخاصه. دونك نبداو من النوع الاول هو لي سوسيتي دي بيرسون او شركات الاشخاص، غير سميتها دي بيرسون يعني كاين فيها اشخاص. دون لامبورطونس على لا بيرسوناليتي زاسوسي، يعني بالنسبه لي سوسيتي بيرسون كنعطوا الاهميه للشخصيه ديال الشركاء، لي زاسوسي، شريك هو اسوسي، يعني ان الشركاء في لا سوسيتي دي بيرسون خاصو تكون عندهم لا بيرسوناليتي دي كوميرسون، تكون عندهم شخصيه ديال تاجر. دونك بالنسبه الانواع اللي كاينين فيها كاين سوسيتي اون نون كوليكتيف، هي سوسيتي اون نون كوليكتيف، وكاينه سوسيتي اون كومونديت سامبل. نبداو بالنوع الاول اللي هو سوسيتي اون نون كوليكتيف. بالنسبه للسوسيتي اون نون كوليكتيف نومبر داسوسيي المينيموم جوج، يعني على الاقل خاص جوج الاشخاص ياسسوا واحد سوسيتي اون نون كوليكتيف، والماكسيموم اوكا يعني ما كاينش محددش ماكسيموم، يقدروا يكونوا حتى 1000 ولا 2000 و 3000، المهم ما لا نهايه. بالنسبه للكابيتال اوكان مينيموم، يعني اوكان مينيموم فيكسي باغ لا لوا، يعني القانون ما حددش لنا واحد راس المال محدد، يعني كيف ما كان راس المال ممكن انك تاسس هذه السوسيتي اون نون كوليكتيف. لا جيستيون، شكون اللي كيدير التسيير؟ التسيير كيديروه تو لي اسوسي سون دي جيرون، يعني جميع الشركاء بالنسبه لهاد السوسيتي اون نون كوليكتيف عندهم الحق انهم يديروا التسيير ديال هاد الشركه هادي. بالنسبه لا ريسبونسابيلتي، المسؤوليه سوليدير اي ليميتي، يعني كاين واحد التضامن بين الشركاء و ايليميتي، يعني المسؤوليات غير ماشي محدوده، ماشي مثلا واحد الشخص يقول انت المسؤوليه ديالك محدوده في لابار سوسيال ديالك في داكشي اللي كتملك. نو، بالنسبه لا سوسيتي اون نون كوليكتيف لا ريسبونسابيلتي اي ايليميتي، يعني غير محدوده، يعني ممكن انك انت شريك في شركه ممكن انك تدخل كيف ما بغيتي، وكاين لا سوليداريتي اونتر لي اسوسي، يعني كاين التضامن بيناتهم، مثلا كيتضامنوا على البرت، يعني كاين شي خساره كيتضامنوا باش يخلصوا لي ديت، الارباح ديالهم كيتضامنوا كيقسموهم. دونك هذا هما لا سوسيتي اون نو كوليكتيف. بالنسبه لا سوسيتي اون نو كوليكتيف بالنسبه لي زاسوسي ديالها الشركاء ديالها اوبليجي انهم تكون عندهم لا كاليتي دو كوميرسون، تكون عندهم صفه تاجر. بالنسبه للنوع الثاني هما سوسيتي اون كومونديت سامبل. سوسيتي اون كومونديت سامبل، سوسيتي اون كومونديت سامبل فيها نومبر داسوسي، كاين فيها جوج الانواع ديال لي زاسوسي، كاين لي كومونديتي وكاين لي كومونديتير. لي كومونديتي اي لي كومونديتير. بالنسبه لي كومونديتي المينيموم جوج، على الاقل خاصهم يكونوا جوج كومونديتي. عفوا قلت لكم بالنسبه لهذا النومبر داسوسي المينيموم خاصو يكونوا جوج الاشخاص، واحد يكون كومونديتي والاخر خاصو يكون كومونديتير، يعني مينيموم جوج، يعني امبوسيبل يكونوا بجوجهم كومونديتي وزيرو كومونديتير، على الاقل خاصو يكون واحد كومونديتي وواحد كومونديتير. بالنسبه للكومونديتي تتكون عنده الكاليتي دو كوميرسون، هاد الكومونديتي
كتكون عنده الكاليتي دو كوميرسون، كيكون تاجر. باغ كونطخ الكومونديتور ما كتكونش ماشي مهم، ما كتكونش عنده الكاليتي دو كوميرسون. الكومونديتي كيجي بالطرافاي ديالو، بالكاليتي دو كوميرسون كيدخل. باغ كونطخ الكومونديتور كيدخل باش؟ كيدخل بلا بار سوسيال ديالو، يعني كيدخل براس المال ديالو. بالنسبه للماكسيموم اوكا ماكسيموم كاين، يعني ممكن انه يكون اكثر. بالنسبه للنومبر داسوسيي قلنا خاص الاقل يكونوا جوج، واحد كومونديتي والاخر كومونديتير. بالنسبه للكابيتال بحال السوسيتي اونو كوليكتيف، يعني ما كاينش شي مينيموم، يعني الكابيتال ممكن اي مونطون فالور ديال الكابيتال تاسو به. بالنسبه للجيستيون التسيير ديال الشركه، جيرون شوازي باغمي لي كومونديتي، يعني ان داك المسير ديال الشركه كتختار من لي كومونديتي هاد الاشخاص، يعني دوك الاشخاص اللي عندهم لا كاليتي دو كوميرسون، هو اللي كتختار منهم داك الشخص اللي كيدير الجيستيون ديال لونتربريز. بالنسبه لا ريسبونسابيلتي المسؤوليه كتكون إليميتي بور لي كومونديتي، يعني غير محدوده. بالنسبه لي كومونديتي هما اللي كتكون عندهم كاليتي دو كوميرسون، يعني غير محدوده، يعني ممكن انهم يدخلوا كيف ما بغاو، تكون عندهم مسؤوليه كيف ما بغاو. باغ كونطخ ان لي كومونديتير دوك الاشخاص اللي ما عندهمش الكاليتي دو كوميرسون، هذاك المسؤوليه ديالهم كتكون ليميتي او زابور ديالهم، يعني على حساب لابور اللي جابو. يعني سحب داكشي اللي جبتي، مثلا جاب 5% من الكابيتال، دونك غادي تدخل في اطار 5% ديالو. دونك هادو هما جوج الانواع اللي كاينين في لي سوسيتي دي بيرسون. دابا نشوفوا النوع المقبل، هما لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. ساغل، هاد السميه ديال ساغل كتسمعوها بزاف. لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، الشركات ذات المسؤوليه المحدوده. بالنسبه لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، نومبر داسوسيي المينيموم 1 والماكسيموم 50، يعني بين 1 و50. المينيموم 1 والماكسيموم 50، يعني كاين ماكسيموم. بالنسبه للكابيتال سوسيال المينيموم 10000 درهم، الكابيتال 10000 درهم، يعني اكثر من 10000 درهم. اقل من 10000 درهم ما يمكنش انك تاسس واحد سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي. بالنسبه لا جيستيون، يعني التسيير ديال لونتربريز لا سوسيتي ان او بليزيور بيرسون فيزيك، يعني واحد ولا اكثر من البيرسون فيزيك ممكن انه يدير لا جيستيون ديال هاد لا سوسيتي هادي. بالنسبه لا ريسبونسابيلتي ليميتي راه من سميتها ريسبونسابيلتي، يعني المسؤوليه محدوده، يعني كل واحد على حساب لابار سوسيال ديالو كيدخل. دابا نشوفوا النوع الثالث، هما لي سوسيتي دي كابيتو، شركات الاموال، سوسيتي دي كابيتو. دونك دون لامبورطونس او كابيتال، سوسيتي دو كابيتو كتعطي الاهميه لراس المال. ما كنشوفوش لا بيرسوناليتي ديال لي ساسوسي، كنشوفوا شنو جابوا، راس المال اللي جابوا. دونك شنو هو الفرق بين لي سوسيتي دي بيرسون و سوسيتي دي كابيتو؟ في سوسيتي دي بيرسون كنعطيو لامبورطونس لا بيرسوناليتي ديال لي اسوسيي، باغ كونطخ في لي سوسيتي دي كابيتو كنعطيو لامبورطونس او كابيتال ابورتي بار لي اسوسيي، يعني ديك راس المال اللي جابوه لي اسوسيي. دونك بالنسبه الانواع اللي كاين فيها، المهم كان سوسيتي انونيم و سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون. نبداو بالنوع الاول، هو سوسيتي انونيم كنسموها اس ا. سوسيتي انونيم نومبر داسوسي، عدد الشركاء المينيموم 5 والماكسيموم اوكا، يعني اقل حاجه 5 6 7 8 حتى 1000 2000، المهم ماكسيموم ما كاينش. بالنسبه للكابيتال راس المال، كابيتال سوسيال المينيموم، يعني اقل كابيتال ممكن تاسسوا بها هذه الشركه هذه هو 300000 درهم. 300000 درهم سي لونتربريز اي با كوتي اون بورس، الا ما كانتش كوتي اون بورس. كيفاش كوتي اون بورس؟ يعني نابيل با ا ليبارن بيبليك، ولا كنقولوا ان لونتربريز سي لونتربريز نابيل با ا ليبارن بيبليك او لونتربريز ني با كوتي اون بورس، المينيموم ديال الكابيتال سوسيال ديالها هو 300000 درهم، يعني ما كايناش في البورصه، ما دارتش واحد الاسهم في البورصه. كنقول كوتي اون بورس هي يعني الاسهم ديالها حطتهم في البورصه. دونك الا ما حطاش الاسهم ديالهم في البورصه كيكون راس المال مينيموم 300000 درهم. اما الا كانت كوتي اون بورس ولا في لابيل ا ليبارن بيبليك، دونك هنا المينيموم خاصو يكون 3 مليون ديال الدرهم. دونك هذا هو الفرق بيناتهم. دابا الجيستيون ديال لونتربريز، جيستيون كيكون جوج الانواع، اما كتكون كونساي دادمينستراسيون اي ان بي دي جي. بي دي جي هو بريزيدون ديريكتور جينيرال بي دي جي، اما كتكون واحد المجلس ديال الاداره ومعاه بي دي جي، وكيكون مدير، كيكون رئيس المدير العام، بريزيدون ديريكسيون ديريكتور جينيرال.
ولا كيكون كونساي دو سيرفيونس، واحد المجلس ديال المراقبه، وديريكتور ومدير عادي. راه اما كتكون كونساي دادمينستراسيون يا ان بي دي جي، ولا كيكون كونساي دو سيرفيونس يا ان ديريكتور. بالنسبه للريسبونسابيلتي ليميتي او زابور، يعني الريسبونسابيل المسؤوليه كتكون على حساب لي زابور ديالو. يعني كل شخص لابور اللي جاب راه كنعطيو واحد لابار سوسيال ديالو. مثلا واحد السيد جاب لنا واحد لابار من الكابيتال ديال كيمثل 10% من الكابيتال سوسيال، دونك المسؤوليه ديالو كتكون اطار 10% ديال الكابيتال. بالنسبه للاكسيون، لا فالور نومينال ديال الاكسيون، القيمه ديال السهم، لان في هاد لي سوسيتي كابيتو دوك الكابيتال اللي كيجيب من اي شخص كيجيب لنا شي حاجه راه كنحولوها لاسهم. دونك المينيموم ديال السهم خاصو يكون 100 درهم الفوق، ميمكنش يكون اقل من 100 درهم. دابا نشوفوا النوع الثاني هو لي سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون. سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون، هذيك اللي كاينه في السوسيتي بيرسون سميتها سوسيتي اون كومونديت سامبل. هذيك اللي كاينه في السوسيتي كابيتو سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون. المهم بالنسبه للنومبر داسوسيي المينيموم خاصو يكون واحد الكومونديتي. هذيك الكومونديتي اللي عقلتو عليه في السوسيتي دي بيرسون، كومونديتي كتكون عنده الكاليتي دو كوميرسون، كتكون عنده صفه ديال التاجر. اي مينيموم 3 كومونديتور، دونك خاصو يكون على الاقل واحد الكومونديتي و 3 لي كومونديتور. الكومونديتي كيكون كوميرسون، باغ كونطخ لي كومونديتور ما كيكونوش كوميرسون. دونك الكابيتال سوسيال بحال سوسيتي انونيم. الا كانت ني با كوتي اون بورس، ما كانش في البورصه، المينيموم 300,000 درهم. الا كانت كوتي اون بورس المينيموم 3 مليون ديال الدرهم. جيستيون تسير جيرون شوازي باغمي لي كومونديتي، يعني هادوك لي كومونديتي، هادوك الاشخاص اللي عندهم الصفه ديال التاجر، واحد فيهم هو اللي كيسير لنا هاد لا سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون. لا ريسبونسابيلتي بحال لا سوسيتي اون كومونديت باغ سامبل، يعني إليميتي بور لي كومونديتي، غير محدوده بالنسبه لي كومونديتي، يعني كيدخلوا كيف ما بغاو. باغ كونطخ بالنسبه لي كومونديتير كيدخلوا على حساب لابار سوسيال ديالهم. دابا نشوفوا اوتر تيب دونتربريز مازال في لونتربريز دو سيكتور بريفي اللي هما سوسيتي كوبيراتيف. لي سوسيتي كوبيراتيف هما تعاونيات كتسمعهم بزاف. تعاونيات سو سون لي زونتربريز كوليكتيف او الشركات الجماعيه. المهم كيكونوا مثلا تعاونيه ديال لي فام باغ اكزومبل، كيديروا واحد تعاونيه، ممكن هذيك التعاونيه كتسمى اوتر تيب دونتربريز. المهم هادشي بلا ما ندخلوا في التفاصيل ديالو حيت ماشي مهم. كاين النوع الثاني هو لي سوسيتي ميتياليست. لي سوسيتي ميتياليست شنو هما لي سوسيتي ميتياليست؟ سي دي سوسيتي agissant dans le secteur de la prévoyance sociale. Elles ont un but non lucratif، يعني هما واحد الشركات كيدخلوا في اطار الفائده العامه ولا فائده بريفويونس سوسيال، يعني فائده المهنيه مثلا الاجتماعيه، مثلا بحال داكشي ديال لاسيرونس ولا مثلا لا ميتويال ولا سي ان اس اس اكسيتيرا. دونك هادو السوسيتي اللي هما ميتوياليست، هادو السوسيتي تيكون عندهم واحد البيت نو ليكراتيف، ما كيكونش عندهم واحد الهدف ربحي. دابا نشوفوا لي زونتربريز دو سيكتور بيبليك. لي زونتربريز بيبليك، بالنسبه لي زونتربريز بيبليك فيهم جوج الانواع. كاين لي زونتربريز بيبليك الشركات العامه، لي زونتربريز سيمي بيبليك الشركات شبه العموميه ولا نصف عموميه. دونك نبداو بالاولى لي زونتربريز بيبليك. Pour les entreprises publiques, leur capital est entièrement détenu par l'État ou les collectivités locales. يعني les entreprises publiques يعني أن رأس المال كيكون في الملكية، رأس المال الكامل يعني en totalité entièrement، يعني رأس المال كله تيكون في الملكية ديال الدولة ولا هذوك الكوليكتيفيتي لوكال يعني الجماعات المحلية. دونك بالنسبه لي زونتربريز بيبليك كنلقاو فيها ثلاث انواع. كاين لي زونتربريز ناسيونال، لي زونتربريز بيبليك اندستريال اي كوميرسيال اي لي ريجي ديريكت. بالنسبه لي زونتربريز ناسيونال الشركات الوطنيه سون اون سيتياسيون دو مونوبول، يعني واحد الشركات في اطار الاحتكار، يعني هما تيحتكروا السوق في المغرب. من ليكزومبل هو مثلا ديال الاونو، لوفيس ناسيونال ديليكتريسيتي. لوفيس ناسيونال ديليكتريسيتي هو اللي مسيطر على قطاع الكهرباء في المغرب.
مثلا ديال السكه الحديديه اونيسيف. اونيسيف المكتب الوطني للسكك الحديديه راه هو اللي مسيطر على السكك الحديديه التران في المغرب. دونك هذه اونتربريز ناسيونال. لي زونتربريز بيبليك اندستريال اي كوميرسيال، الشركات العموميه الصناعيه والتجاريه، هذه تتكون في ملكيه الدوله. ليكزامبل هو الاو سي بي، المكتب الشريف للفوسفات، الاونيسيف لوفيس ناسيونال دو شومان دو فير، المكتب الوطني للسكك الحديديه. النوع الثالث هما لي ريجي ديريكت او لي مجالس المباشره كيتسموا لي ريجي ديريكت. شنو هما لي ريجي ديريكت؟ هما اونتربريز دانتيغي جيري بار دي فونكسيونير او دي كوليكتيفيتي لوكال، هما واحد الشركات عندهم واحد المنفعه الفائده. شكون اللي كيسيرهم؟ تيسيروهم موظفين ديال الدوله ولا الجامعات المحليه. ليكزامبل هما لي ريجي دو ديستريبيسيون دو لو اي ديكسيتي، مثلا المجالس ديال التوزيع ديال الماء والكهرباء. دابا نشوفوا لي زونتربريز سيمي بيبليك، شركات شبه العموميه ولا نصف العموميه. شبه العموميه هما ليطا اي لو كوليكتيفيتي لوكال نو ديتيان كين بارتي دو كابيتال، يعني ان راس المال واحد النسبه منه كان في ملكيه ديال الدوله والنسبه الاخرى في ملكيه ديال الاشخاص بريفي، يعني ماشي 100% في ملكيه الدوله، يعني واحد لابارتي منه اللي كتكون في ملكيه الدوله. دونك كنلقاو فيها سوسيتي ميكس، الشركات مختلطه ميكس، اي لو كونسيسيون. الكونسيسيون هما الوكالات. دونك لي سوسيتي ميكس هما لي زونتربريز دون ليكيل سون اسوسيي دي كابيتال بيبليك اي بريفي، يعني واحد الشركات ميكس مختلطه، يعني كاين راس المال عمومي وراس المال خاص. ليكزامبل هو لاغام، رويال اير ماروكان، الخطوط الجويه الملكيه، راه واحد النسبه في ملكيه الدوله ونسبه اخرى في ملكيه ديال السيكتور بريفي. الكونسيسيون الوكالات entreprises intervenant dans le domaine des services publics gérées par un particulier ou par une société privée soumise à un contrôle concernant les prix et le programme d'investissement. دونك هاد الشركات اللي هما الكونسيسيون واحد الشركات اللي كيدخلوا في اطار الخدمات العموميه، كيديروا خدمات عموميه. هاد الشركات هذا شكون اللي كيسيرهم؟ كيسيرهم واحد الشخص ولا واحد الشركه اللي هي خاصه، شخص ولا شركه خاصه. ولكن هاد الشركه هذه اللي كتقدم هاد الخدمات العموميه وكيسير واحد الشخص اللي هو ماشي مع الدوله، كتكون طبق عليها المراقبه ديال الدوله فيما يخص لي بري وبرنامج الاستثمار، يعني كتكون مطبق عليها لي بري اللي كدير الدوله. ليكزامبل هو ريدال، واحد الريدال واحد الشركه ديال توزيع الماء والكهرباء، ولا ليديك نفس الشيء. هادو راه كيديروا واحد الخدمات اللي هي خدمات عموميه، ولكن كيطبق عليها اش؟ هادوك المراقبه ديال الدوله. دونك هذا هو سالينا من الكلاسيفيكاسيون جيريديك. دابا نشوفوا لي كلاسيفيكاسيون سولون لو سيكتور، على حساب القطاع. دونك هنايا غنميز لكم ثلاث الحوايج كتسمعوا بكلمه سيكتور، برونش او فيليير. نبداو بالسيكتور. سيكتور regroupement des entreprises qui ont la même activité principale. On distingue 4 secteurs. يمكن نقولوا السيكتور، سيكتور هو واحد الغروبمون، واحد المجموعه من لي زونتربريز اللي عندهم نفس النشاط الاساسي. سيكتور دونك سيكتور كيجمع الشركات اللي عندهم نفس النشاط الاساسي. دونك هنا كنميزوا 4 الانواع ديال لي سيكتور. كاين سيكتور بريمير القطاع الاولي، سيكتور سيكوندير القطاع الثاني، سيكتور تيريتير القطاع الثالث، سيكتور كارتيرنير القطاع الرابع. دونك بالنسبه للسيكتور بريمير هما القطاع الاولي، دونك كيجمع الشركات اللي كاينين في هذا القطاع اللي هما الشركات الفلاحيه اغريكولتور، المين ولا لا بيش، الفلاحه ولا المعادن ولا الصيد البحري. سيكتور سيكوندير بالنسبه للسيكتور سيكوندير كيكون فيه الشركات اللي كيديروا لاندستري الصناعه. سيكتور تيريتير فيه الشركات اللي كيديروا لي سيرفيس بحال الكوميرس، تجاره، ترونسبور، لاسيرونس، لي بنك اكسيتيرا. لو سيكتور كاترنير هما الشركات اللي كيديروا اش؟ نوفيل تكنولوجي دو لانفورماسيون اي لا كومونيكاسيون، يعني هادشي ديال الاتصال وهادشي الاتصالات الحديثه والانفورماتيك اكسيتيرا. دابا كاين لا برونش، كلمه لا برونش. لا برونش كنقولوا مثلا التقسيم ديال لي زونتربريز سولون لا برونش
regroupement des entreprises qui fabriquent le même produit dans le même marché. هما دوك الشركات اللي كينتجوا نفس البرودوي في نفس لو مارشي، نفس البرودوي في نفس لو مارشي، ماشي عندهم نفس الاكتيفيتي برينسيبال، كينتجوا نفس البرودوي وفي نفس لو مارشي، هو لا برونش. بالنسبه لافيليير elle constitue une chaîne d'activité complémentaire partenant des matières premières amont pour aboutir à l'utilisateur final aval. بالنسبه لافيليير هو كيتكون من واحد الشين داكتيفيتي كومبليمونتير، يعني واحد الشركات اللي كيديروا واحد لاكتيفيتي اللي هي كومبليمونتير تكميليه. مثلا واحد الشركات اللي وحده كتكمل الاخرى، يعني مثلا كيديروا مثلا الشين داكتيفيتي، شركات كيديروا الشين داكتيفيتي فيليا. مثلا واحد الشركه كتصنع مثلا لي ماتيغ بروميير، هاد لي ماتيغ بروميير كيتسموا لامون مارشي امون. فين كتصيفطهم؟ كتعطيهم واحد ليتيليزاتور فينال هو مارشي افال كيخدم بهم. ليكزومبل مثلا هما الشركات ديال لي بوا ديال الخشب، دونك هذا فيليير ديال الخشب، لان داك الشركات اللي كيديروا الخشب راه كيمثل لي ماتيير بروميير الشركات مثلا اللي كيصنعوا النجاره ولا كيصنعوا الاثاث ولا شي حاجه. دابا نشوفوا تقسيم اخر، اون ديستانغ اوسي 3 تيب دونتربريز سولون لاكتيفيتي. دابا كاين لي زونتربريز كوميرسيال شركات تجاريه، لي زونتربريز اندستريال الشركات الصناعيه، اي لي زونتربريز دي سيرفيس. بالنسبه لي زونتربريز كوميرسيال الشركات التجاريه كاين الاشا، هما الشركات التجاريه هما ديك الشركات اللي كيديروا الاشا دو مارشانديز اي لو ريفوند سون ترانسفورماسيون، يعني الشركات اللي كيشرو السلع مارشانديز وكيعاودوا فيهم البيع بلا تا ترانسفورماسيون، بلا ما يحولوهم. ليكزومبل هو مرجان باغ اكزومبل كيشري السلعه وكيعاود فيها البيع، دونك هذا كيتسمى اونتربريز كوميرسيال. اونتربريز اندستريال شركات صناعيه، الشركات الصناعيه هو الشركات اللي كيديروا ترانسفورماسيون دي ماتيير بروميير او برودوي فيني، كيحولوا المواد الاوليه لمواد مصنعه، يعني كيصنعوا فهمتوا. دونك شنو كيديروا هما؟ كيديروا الاشا اي فونت افيك ترانسفورماسيون، يعني كيشروا المواد الاوليه وكيحولوها البرودوي فيني وكيبيعوها. بالنسبه للانتربريز دي سيرفيس هما اللي كيقدموا الخدمات، فورنيس دي سيرفيس كوم لو ترونسبور كومونيكاسيون، يعني كيقدموا خدمات بحال ترونسبور كومونيكاسيون سونتي ليديكاسيون اكسيتيرا. دابا نشوفوا اخر كلاسيفيكاسيون هو سيلون لا ديمونسيون، ديمونسيون يعني الحجم. دونك بالنسبه هنايا كنشوفوا تقسيمات، كاين ليفيكتيف، كاين الشيفر دافير، وكاين الكابيتال بروب، كاين لي ريزولتا، وكاين لا فالور اجوتي. دونك بالنسبه ليفيكتيف، ليفيكتيف يعني العدد ديال العمال، ديما كنسمعوا كلاسيفيكاسيون ديال لونتربريز سون ليفيكتيف يعني لا طاي الحجم ولا ديال لونتربريز. دونك ليفيكتيف يعني النومبر دي سالاريي، دونك لا طاي دي زونتربريز سيدير لو نومبر دي سالاريي دون لونتربريز، يعني كل شركه ملي كتكون. هنايا كنلقاو ثلاثه الانواع، كنلقاو تري بتيت اونتربريز تي بي او، هما دوك الشركات اللي كيخدموا بين صفر حتى ل 9 ديال لي سالاريي، من صفر حتى ل 9 هادو كيتسموا تري بتيت اونتربريز. كنلقاو الناس اللي خدام فيهم 4 5 6 7 8 9، هادو كيتسموا تري بتيت اونتربريز. بتيت اي موين اونتربريز بي ام او وهي اللي كثيره بزاف، هما دوك الشركات اللي كنلقاو عندهم ما بين 10 حتى 93 سالاري، مو بين 10 حتى 93 سالاري، يعني كيخدموا مثلا 30 40 50 اكسيتيرا. غروند اونتربريز جي او بلي دو 100 سالاري، دوك لونتربريز اللي كيخدموا اكثر من 100 سالاري كيتسموا غروند اونتربريز، مثلا كيخدموا 120 200 300 اكسيتيرا. دابا السؤال لو شيفر دافير، الشيفر دافير هو الحجم ديال المعاملات، يعني الحجم ديال المبيعات، داك الشيء اللي كتبيع داك لونتربريز في واحد العام، يعني كنشوفوا لو بوا دو لونتربريز، الوزن ديال الشركه في لو مارشي، لو بوا دو لونتربريز، لو بوا ديالها في لو مارشي. دونك هنا كاين فيه 4 ديال التقسيمات، كاين تري بتيت اونتربريز تي بي او، هما دوك الشركات اللي الشيفر دافير ديالها كيكون اقل انفيريور موان دو 3 مليون دو درهم، عندهم اقل من 3 مليون ديال الدرهم. لي زونتربريز اللي عندهم بين 3 حتى 10 مليون ديال الدرهم الشيفر دافير ديالهم كيتسموا بتيت اونتربريز بي او. لي زونتربريز اللي عندهم شيفر دافير ديالهم بين 10 حتى 175 مليون ديال الدرهم كيتسموا موين اونتربريز، ولي زونتربريز اللي عندهم شيفر دافير ديالهم اكثر من 175 مليون ديال الدرهم كيتسموا غروند اونتربريز. دابا نشوفوا بالنسبه لي كابيتال بروب، يعني
رأس الأموال، رؤوس الأموال لي كابيتو بروبر. هنايا كيفاش كنشوفوا باش نديروا الكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز سولون لي كابيتو بروبر. هذا التقسيم هذا ميزور entre autres l'importance de fonds apportés par les propriétés يعني لو باتريمون. كنشوفوا الأهمية ديال هذاك لو باتريمون ديال لونتربريز، الممتلكات ديال لونتربريز، كنشوفوا الأهمية ديال الممتلكات ديالها. دونك هذا هو لي كابيتو بروبر. هذا الشيء راه ماشي ما كيكونش بزاف واغلبيه ديال لي بروف ما كيقراوش، ولكن عار كاضافه فقط درت لكم انا. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون دي زونتربريز سولون لو ريزلتا، سيتادير سولون لا رونتابيليتي دو لونتربريز، يعني المردوديه، سولون لا بيرفورمانس ديال لونتربريز، سولون لا سونتي فينونسيير، يعني الصحه الماليه ديال لونتربريز، يعني وديك الريزلتا ديالها واش عندها واحد الربح ولا خساره. سولون لا فالور اجوتي، القيمه المضافه. ميزور لا ريشيس كريي à l'intérieur de l'entreprise، يعني ديك لا ريشيس كريي بار لونتربريز. هذا الشيء راه ديجا شرحته لكم في الفيديو الماضي. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هذه، واخا طويله شي شويه، ولكن هاد لابارتي راه مهمه بزاف. ان شاء الله في الفيديو المقبل نحاول انني نشرح لكم لونفيرونمون دو لونتربريز اللي هو بارتي مهمه بزاف في الدرس. وما تنساوش انكم تابوناو معايا في لاشين ديالي باش توصلكم ان شاء الله ديما الجديد ديال الفيديوهات اللي كندير.